عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جبنا لكم برنامج VPN لفتح الحظر عن لعبة ببجي موبايل. طبعا هذا البرنامج شغال على كل الاجهزة وعلى كل نظام الاجهزة، نظام الاندرويد ونظام ال iOS الايفون. هذا البرنامج متوفر بسوق بلاي مجاني ومتوفر بال Apple Store ايضا مجاني، اسمه يوغا VPN. راح اخلي لكم الرابط مالته بالوصف. اول ما ننزل البرنامج ندخل على البرنامج اللي هو هذا، ندخل عليه. طبعا انا متصل بالهند هسه، خلينا نشوف. ندخل هنا شباب، ندخل هنا نرست الدول. هو راح يظهر عندك بهاي الشكل هنا، راح يطلع لك يعني بهذا الشكل ال VPN. انت تختار الكل، بعدين تروح تتصل بالهند. هسه انا متصل بالهند. بعد ما تتصل بالهند، طبعا هذا البرنامج مجاني، سوى يطلب منك تسجيل دخول يومي، وراح يكون عندك اقل lag وماكو مشاكل، اي مشاكل باللعبة. وهذا البرنامج مجاني متوفر على جميع الاجهزة. جربوا البرنامج وما تخسرون شي. تحياتي لكم، هارون من قناة الشمري.